نشكر خاوتي الاخوة اللي دعموني في ال boxe. نهار كنت نونطريني ال boxe كانوا يوقفوا معايا، كانوا يجوا معايا les compétitions ديالي، ووقفوا معايا حتى كي بديت بليسيت، وقفوا معايا مساكن تاع، وقفوا معايا، جراو معايا في السبيطارات، وقفوا معايا parce que ضربت 6 ans وانا blessé من يدي. ودوك مازال كاين ناس واقفين معايا في l'MMA في الكاجا، وان شاء الله ان شاء الله كاين compétition ان شاء الله، يعني في المستوى ان شاء الله نفرحهم ان شاء الله، ما نخيبهمش ان شاء الله، ان شاء الله نجيب نتيجة شابه ان شاء الله، فيها اسامي كبيرة، فيها كلش.